الدين بتملكته إن شاء الله تنش دقيقة وجه الناس اللي فعلن الدين في الإسلام إسلامنا لاي بدر يتبالو نجر توسنوا أحكام وجه النال الدين في الإسلام أيها الناس إذا بدر معناته بدر ما بدر رخصة عند الحاجة وليس أصلا في حياة المسلم عند مسلم بهيوت زمنه مثلا أيضا لما بدر لك عند نقد عند مشت إن ملوت أيضا لم يونا حاجة سمتابت ضرورة قديتها سمتابت يمي فسمو تكبارنا بدر ما بدر شرع لدفع الضرورة تشجر لما سقطنا يتنققوا وتفريج الكرب تشجر لما نسات مع التشديد الشرعي في حقوق العباد وحفظ الأموال شريعة دمو يباروتشن جنزب ببرتو يطبقال أعراض المسلمين محرمة أموال المسلمين محرمة المسلمون جنزب حرامنا زرو إن الضرورة تشكر سمتا حاجة سمتا يتشالال قال الله سبحانه يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه نانت أمناتشو نعم إذا بدر ستبدادروا صافوا ترى الله جل وعلا اسكا كدو درس اسكا مفصم درس مارنا فدلت الآية هي قرآن انكسر ملاكة على مشروعية الدين دين إذا ما بدر مهون مبدر عندما يتشال أملاكا شنو رسول عليه الصلاة والسلام اقترض رسول تبدر صلوات ربي وسلامه عليه وعلى وجوب توثيق حفظ للحقوق نقرقن إذا عنده إذا سيبدر عنده سيبدر قديتها مملس باللبت ملكون ومبدر اللبت نقرقن وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من الدين يا الله ملاكتنيا كبدر يتبقون برب الله لما فيه من الهم والذل إذا مشكم بدر مبدر شنك سلام يامتا سوي لايم يتوسن وردة سلام يامتا بت جاء عند النساء رحمه الله من حديث عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر التعوذ من المغرم والمأثم يا الله نبي عليه الصلاة والسلام بزوج زي يتبقوا نبرة كدين إذا كما بدر والمأثم وانجل ما نيوم وانجل كوانجل يتبقوا نبر كإدام وكما الشكم بدر كما بدر يتبقوا نبرة فقيل له تبالى يا الله ملاكتنيا يا رسول الله إنك تكثر التعوذ من المغرب والمأثم بزوج زي إن سمع لن كونجلنا كإدا ستتبق إن سمع لن لمن دنو متابزة إيه الدعاء بلو تتيقوا يا الله نبي قال إن الرجل عند سويكو إذا غرم إذا أسيسيقابا سيبدر حدث فكذب ووعد فأخلف وزوج زي ديون يلبسوا بدر يلبسوا يواشال بنققروا وكذلك قالوا يا أطفال وانجلوا استكتهال وارنا لزان رسول عليه الصلاة والسلام وانجلم كم يسكتلوا إذا يتبقون برا رسول عليه الصلاة والسلام كإذا يتبقون برا سبال قيل تبلوان والمراد به ما يستدان فيما لا يجوز لما يجي لحرام نقر مبدرنا تبلوان ويدمو فيما يجوز بميتشال نقرنا ثم العجز عن أدائه مفصم ما تشلون إداء مكفل ما تشلون إداء مبدر يتطبقوا يا الله نبي عليه الصلاة والسلام لمن أصله حاجة كان لن ميتشال سلايين مارنا جاء عند أبي داود رحمه الله
من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم المسجد فإذا برجل من الأنصار يقال له أبو أمامة حديث ضعيف له نغرقن عند فقرة وشالو ليلو حديث استيال لمارنا رسول عليه الصلاة والسلام عندك المسجد قبلنا عند سوي أنصاري ونقوسه كنت بولا المسجد است أبو أمامة يبال سوي يسمو فقال يا أبا أمامة ما لي أراك جالسا في المسجد في غير وقت الصلاة صلاة على الرسم مسجد است بيتشان كنت بلاها للسالوت رسول عليه الصلاة والسلام يا مسجد قربيت نبرو قال هموم لزمتني وديون يا رسول الله حسابي زوينو على إذا لبني على جنك تجنكينو على بيتشاوني يفكرنا قال أفلا أعلمك كلاما إذا أنت قلته أذهب الله عز وجل همك وقضى عنك دينك نزاك وانا لمن لا استمرهم أنت جنك تمي وقربة إذا هم يكفلبة دعاء لا استمر ويرد قال قلت بلى يا رسول الله استمرني علاج قال قل بلى إذا أصبحت وإذا أمسيت سنقا الناس مش بل اللهم إني جيتاي وإني أعوذ بك من الهم والهزن يا رب تبقى له من الهم فيما يتوقع ودفيت حساب شنقد مارنا والهزن لا لفو دمو تكازي كتكازي كاسب طبقين واعوذ بك من العجز دكاما كمهونم طبقين قدره والكسل سلچو كمهون اياله مسرات يمچل ነገር ነው ግን መሰላቸት መስራት የተወደሰ ነገር እየቻልክ መተው ከሰል ይባላል መሰልቸት ማለት ነው ሰው ይችላል እኮ سلچو كمهونم طبقين واعوذ بك من الجبن نعم جبن فري كمهون فري طلات فيت والبخل سستنيا كمهونم طبقين واعوذ بك من غلبة الدين دين دمون داي بزابن يا رب طبقين كدين وقهر الرجال وندوچ من دا شنفون طبقين بلنا سماش سنغا دعاء درغالوس قال ففعلت ذلك فذهب الله عن عز وجل همي وقضى عني ديني الله چنكينم إداينم كفل الليان الشاهد إذا سبب من أسباب الهم والهزن چنكو استكتال حساب استكتال إدا نقرقن عندو كتبدرك تشجرك كتبدرك أنت لا من الله آدابو چالوس أبدالي لايم تبدالي لايم سرعاتو چالوس سرعاتو چالوس يمجمع من علام الدين كدين سرعاتو چاندو عدم الدخول في الدين إلا عند الحاجة إذا سرعات قبانو ضرورة لتشكر نقرني لا تقبانه عند حديث هذا الرسول عليه الصلاة والسلام تملكته من أنا حاجة بقط منه بداوست من قباونيا صحابة رسول عليه الصلاة والسلام مجمرة كبابي سيتوش متو راساتشو لرسول ملقس يشلالو كذا ولا رسول يا قباتال إدنا ققنا برا للرسول عليه الصلاة والسلام كذا ولا كذي بوالا بلو ساتشوم الله كلاكلاچو عندما متاچنا إني وهبت لك نفسي لك على چاچو إني لرسو سدچالو راسين أقبوني عليك أنا سيد متى لرسول عليه الصلاة والسلام رسول النزي آياتنا ستاله أنا صحابة نبرة تقواچو يا رسول الله زوجني إنين دارني أنت في الله قد كللك هزيج إنين دارني عليك ألو أنت قال فلكت لني ستين إني لاقبات رسول عليه الصلاة والسلام إن ذاك هنا مهر أسفل قال تلوش قديتانا ركن من أركان الزواج إيشي
ሄድና ጥሎሽ አምጣሉት ሄደ የለውም ገንዘብ በጣም ደሃ ነበር አፍቀር ማይኩን ደሃ ነበርና አንድ ሽርጥ ብቻ ነው ያለው ሱብሃንአላህ ላግባ ይላልኮ ሱብሃንአላህ ጀግንነታቸው ተወኩላቸው ይኩኑ ፉቀራ يغنيهم الله من فضله ከዛ በኋላ እቺ ሽርጥ ብቻ ነው ያለኝ አለ اذهب والتمس ولو خاتم من حديد ቆርቆሮ ቢሆን እንኳን ቀለበት ፈልጋሉት በነገራችን ላይ ቆርቆሮ ቀለበት መልበስ አይቻልም ብረት እንደው በጣም ትንሽ እንኳን ቢሆን እኮ ነው ጥሎሽ ማር ሄደ ፈለጋታ አንድ ሽርጥ ብቻ ሽርጥ ከሰጠህማ ያው ባዶ ተቀራለህ አንድ ሽርጥ ነው ያለው መጨረሻ ላይ ረሱል በጣም በቃ ሲያሳዝኑት هل معك شيء من القرآن يحفظ القرآن الله አሉት قال سورة كذا وكذا هنا قال زوجتك بما معك من القرآن أنت زن بالله القرآن لتستمرات دريها له قالوا رسول عليه الصلاة والسلام كان أبا النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم نبينا عليه الصلاة والسلام كأبات بلايناته داروت الشاهد ابن عثيمين رحمه الله عنده إدام بارو نجر أنت بهيوته عندي ولدتي عنده أراد كجباه أراد ترمي كسته بهيوته ብዙ ሰዎች አንዴ ነው የሚያገቡት እንደኛ ፈሪ ሆኑ ሰዎች ማለት ነው አንዴ ለሚያገባ በህይወት አንዴ ለሚመጣው ነገር ኢዳ ሂድና ተበደር አላሉትም ኢዳ ውስጥ ገባ ሰው ዛሬ እኮ ለሰርግ ነው ትርፍ ነገር ነው የሚበደረው ተመርከቱ እንደው ኢዳ ጥሩ ነገር ቢሆን ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ለሰርጉ ለወሊማው ጥሎሽ እኮ ነው ደግሞ እኮ ለሰርግ መሰላችሁ እንዴ ለሷ ዋጅብ ለሷ ለሚሰጥ ገንዘብ ኢዳ ውስጥ ያስገቡት ነበር ግን አላደረጉትም የአላህ መላእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም በቁርአን ነው የዳሩት الشاهد አንተ ኢዳ ውስጥ የምትገባው حاجه ملحه ሲኖርብህ ነው فإن الدين هم بالليل ما تعصب بعصب ኢማን ካለህ ነው ማለት አንዳንድ ሰው ኢዳ ይበደራል ማይባሊ ልቡ ደርቆ ማለት ነው የኢዳን አደገኝነት ስላላወቀ ነው እኮ ማታ ሐሳብ በሐሳብ ወذل بالنهار ቀን ደግሞ ትዋረዳለህ ሰውየውን ስታይ ትሸማቀቃለህ አንገትን ቀና አርገህ ላትሄድ ትችላለህ وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من رسول يتطبقوا ነበር رسول يتطبقوበት ነገር አንተ እንዴት መጽሐፍ አለበት ነው نعم ዙሩ ያው حلال ነው እንዳሳለፍ ነው አንድ ሁለተኛው አዳብ الإخلاص النية ስትበደር ንያህን ማስተካከል አለበት على الأداء እመልስለታለሁ ብለህ መበደር አለበት ገና ለገና ተበድሬው እበላዋለሁ አጭበረብረዋለሁ እጠፋለሁ በሚል ንያ የምትነየት ከሆነ لا للمماطله እንደገና ቆይበታለሁ አሰቃየዋለሁ በሚል ንያ አይደለም ወልኢትላፍ ገንዘቡን አጠፋዋለሁ ቀስ ብዬ ሰጠዋለሁ ቆራርጬ ሰጠዋለሁ በሚል ንያ ከነየት ከባድ ነው አላህ ራሱ አይረዳህ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ምን ብሏል ان الله مع الدائن الله بدر ከተበደረው ሰው ጋር ይሆናል يسدده يعينه ያግዘዋል حتى يقضي دينه እዳው እስኪከፍል ድረስ الله جل وعلا سويون يردان ما لم يكن الدين فيما يكره الله بمثاله بحرام نجر اسكال تبدل درس الله يردوان في البخاري من حديث ابي هريره رضي الله تعالى عنه من اخذ اموال الناس يريد اتلافها اتلفه الله يسوچن ገንዘብ የወሰደ በእዳ መልኩ ሊሆን ይችላል እሱ ግን ገና ከመውሰዱ በፊት ምንድነው ንያው يريد اتلافها ገንዘቡን ማጥፋት ነው ንያው اتلفه الله ሰውየው ራሱ ያጠፋዋል ومن اخذ اموال الناس يريد اداءها ادى الله عنه የሰዎችን ገንዘብ የወሰደ እመልስለታለሁ በሚል ንያ صادقه ادى الله عنه الله ይመልስለታል اي يردوال معناته ስለዚህ اخلاص ያስፈልጋል መጀመሪያ ላይ قال الحافظ ابن حجر رحمه الله
أتلفه الله يسوچن ገንዘብ ተቀብሎ አጠፋዋለሁ በሚል ንያ ከተቀበለው ظاهره أن الإتلاف يقع في الدنيا የሰውየው የሚጠፋው የሚወድመው ዱንያ ላይ ነው የሚጠፋው ወይ ሞታል ወይ በሽታ በላይ ያመጣበታል ሰውየው ላይ وذلك في معاشه أو في نفسه ወይ በኑሮ ላይ በንብረቱ ላይ ወይ ደግሞ ራሱ ሰውየው በላ ላይ ይጠለዋል وهو علم من أعلام النبوة ይሄ ሐዲስ የነቢያችን አለይሂ ሰላቱ ወሰለም የነብይነት ምልክታቸው አንዱ ነው ረሱል ተናግሯል ስንትና ስንት ነው የሰዎችን ዕዳ ተሸክመው ይጠፋሉ ወይ ያብዳሉ ወይ ገንዘባቸው የነበራቸው ይከስራሉ علم من أعلام النبوة لما يرى من المشاهدة وقيل المراد بالإتلاف عذاب الآخرة دنيا ላይ በገሃድ ስለሚታይ የረሱል ዱዓ ተረጋግጦ ስለሚታይ ወይ ደግሞ ቂያማ ቀን ነው የሚቀጣው ኢትላፉ ቂያማ ቀን ነው ሶስተኛው አዳብ من آداب الدين كدين أحكاموች تحديد الدين وكتابته والإشهاد عليه ماشي ነው የምትመልሰው ስንት ተበድረሃል ይጻፋል መጽሐፍ ማለት ነው ماشي ነው የምትመልሰው ምስካሪ መመስከር ይሄ ሱና ነው ይሄ አዳብ ነው ስርዓት ነው ታስመሰክራለህ እከሌ ከእከሌ ይሄን ያክል ለዚህ ቀን ወስዷል ብድር قال سبحانه يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه صافوا على الله جل وعلا مصاف كموتكم راسو بيتسب كفل الله كموتك راسو ገንዘብ ይመለስልሃል አበድረህ ከሆነ كتابة አስፈላጊ ነገር ነው حتى መጻፍ ካልቻለ ሌላ የሚጽፍ ሰው ይጻፍለት ምስካሪ ካጣችሁ ሁለት ወንድ አስመሰክሩ ሁለት ወንድ ካጣ إن لم يكن رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء አንድ ወንድ ካጣ ራሱ አንድ ሁለት ሴትና አንድ ወንድ ታስመሰክራለህ ይህ አዳቡ ነው ሌላኛው المبادرة بالسداد عند القدرة ሶስተኛው አራተኛው አዳብ ልክ እንዳገኘ መሮጥ በመክፈል መሮጥ አለበት ልክ እንዳገኘ وتحريم المماطلة ዛሬ ነገ አለ ማለት ልክ ካገኘ ገንዘቡን ቶሎ መክፈል አለበት ማዘግየት የለበትም لما الرسول عليه الصلاة والسلام من بلوال مطل الغني ظلم عند سو ገንዘብ እዳ ወስዶ ተበድሮ መመለስ የቻለ መጠል ማለት ሙማጠላ ማለት ነገና ዛሬና ሳምንት ወርና ማመላለስ ይሄ خطير بدل ظلم ደግሞ ከባድ ነው وقد وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما بدل ይዞ የመጣሰው ቂያማ ቀን ይከስራል ሌላኛው الشكر المقرض والدعاء له ያበደረህን ሰው ማመስገን አለበት ዱዓም ልታረግለት ይገባል አግዘውሃል አበድሮሃል ሐاجة ሲኖርክ وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يثني على من أحسن إليه رسول عليه الصلاة والسلام يا ودس نبرة يا مسجن نبرة ولتا يوال الله تشون وكان أحسن الناس مكافأة رسول مكافأة يا رب نبرة ولتا ملاش نبروا رسول عليه الصلاة والسلام سووچن ما مسجن الله ما مسجنم سووچن ما مسجن الله لما مسجن الله يرداو سووچن ولتا يمكن سو ብዙ ጊዜ الله ولتا ካጂ ነው የሚሆነው عن ابي هريره رضي الله عنه عند البخاري قال كان لرجل على النبي صلى الله عليه وسلم سن من الإبل رسول عليه الصلاة والسلام كان سو يتبدر نبر لأن سو برسول عليه الصلاة والسلام وي 10 ዓመት ወይ የ8 ዓመት ግመል አመቱ የታወቀ سن ማለት አመቱ የታወቀ ግመል ለምሳሌ የ5 ዓመት ግመል ተበደሩት ረሱል عليه الصلاة والسلام ከሆነ ሱሐባ ወይ ደግሞ ከሆነ አይሁድ ሊሆን ይችላል ብቻ አልታወቀም ሰውየው فجاءه يتقاضاه ሰውየው ቀኑ ሲደርስ ረሱል عليه الصلاة والسلام ዘንድ መጣ ሲመጣ ረሱል ምን አሉት አጡህ ስጡት አሉ ለሷሃቦች አዘዙለት ሷሃቦች እዳውን ሊከፍሉት فطلبوا سنا فلم يجدوا له إلا سنا فوقها يا 5 ዓመት ግመል ነበር የተበደረው ምሳሌ
የ5 ዓመት ግመል ጠፋና የ8 ዓመት ግመል የ6 ዓመት ግመል ነው የተገኘው ከዛ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም አጡህ ስጦት ችግር የለም አሉት ስለዚህ አሁን ግመል ራሱ መበደል ይቻላል ማለት ነው فقال من على سويه لرسول عليه الصلاة والسلام أوفيتني أوفى الله لك أنتكم مولتني ستهي الله يملا لبلو لرسول عليه الصلاة والسلام دعاء درجة إيه سويه ستهنيكو الله يملا لك يتشالني ستت الرسول عليه الصلاة والسلام قال النبي صلى الله عليه وسلم كذاب عليه الله نبي أتمناله إن خياركم أحسنكم قضاء كنا أنت مرت بلو مالك إداون أسمروا مكفلنا أسمروا مكفل بلو مالك يتشال أرقم ملس مالنا يعلم أن دينه قنيه يعلم أسفرتنا ما توبر تبدرك ما تو أمس أرقت ستأني على بلو مسفرتك هذا الرقة هي ولدنا أي كلام كل قرض جر نفعا فهو ربا يندن بدر تكم كاس جنيه لا بداري ميهون لا تبداري تكم ميامة أنا كركونا ربانا ولدنا نجر جن يعلم أن مسمى منت ما توب تبدره هانت ما تو أمس أرقى بالستو فضلا منك إيه يتودسنا رسول عليه الصلاة والسلام إن داد الرجوت ليلا لمو حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان لرجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم حق عند سويه لرسول عليه الصلاة والسلام يقول نجر أبد رواتشون بر فأغلظ له إن إيه تبدل سومته ياو تك عرقاتشو ويدا مو نجرن تنا أدرجا باتشو ستأي من أمن على مالنا ما كم يا بدل سو رسول عليه الصلاة والسلام على زغي يبتم يا انغدي عندنا سو يقتل كبهاريو ويدا مو يا بدلو يهودا تبلوال يهودا نو ويدا مو كافر نبره يا رسول حرمه يا رسول الكبر سلماك ያው ጠንከር አድርጎ ጠየቃቸው ረሱል እኮ አዘግይቶበት እኮ አይደለም ብቻ ትንሽ ጠንከር አድርጎ ጠየቃቸው ሱሐቦች فهم به اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ይሄ ሰው ሊገሉ ታሰቡ ወይ ደግሞ ሊመቱ ታሰቡ ሱሐቦች እንዴት ነው ረሱል ላይ ድምጹን ከፍ የሚያደርገው الى اخره ትንሽ ጠንከር አለ ረሱል دعوه توتالت لان لصاحب الحق مقالا حق ያለበት ሰው بالناقرم يمربتان دعوه إن لصاحب الحق مقالا حق يالله سو بالناقر يمربتان شكر اللهم حقنا خزاس فقال له اشترى له سنا قزولتنا سطوت فأعطوه إياه راسه سطوت عنوز فقالوا إنا لا نجد إلا سنا فهو خير من سنه لمثال أمستامت نبلنا أمستامت قمل عطوا لي قزوت የ6 ዓመት የ7 ዓመት ግመል ነው ያለው አጥተናል የ5 ዓመት አጥተናል ከዛ በላይ ነው የተሻለ ነገር ነው قال فاشتروه واعطوه اياه ችግር የለም ከፍም ቢል ግዙና ስጡታሉ فإن من خيركم أو خيركم أحسنكم قضاء ከናንተ በላይ ሰው ጥሩ ሰው አሳምሮ በማን ነው ማሳመር ማለት አንደኛ ቶሎ መክፈል ነው ወይ ደግሞ ጨምረ መክፈል ነው سويون ساتان ناد مالنا نعم إننا سويون ما مسجد عن أبي ربيعة الخزيمي عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم استلف منه حين غزا خيبرا 30 أو 40 رسول عليه الصلاة والسلام كذي صحابة تبدروا يا حنين زمتها 3 ويدموا 40 يميهون كجنزب تبدرت كذي صحابة رضي الله عنه فلما انصرف كزمشوا ملس فقضاها إياه 43 ملسوا لت لازال تبدر لتكال ثم قال كذا من عرض لا بداريو بارك الله لك في أهلك ومالك إنما جزاء السلف الوفاء والحمد إمام أحمد رزقبه الله يبارك له ببيت سبه لاي بجنزبر الله بركة يرجع له إنما جزاء السلف يقدم توجهن من دا لا بدر الله تسوج الوفاء أموالته مستد والحمد
الشكر سويهم ما مسجن شكر الله سعيك جزاك الله خيرا بياس كلمة طيبة جزاك الله خيرا مالت بنزوج يبدر على بك بدر مالت لك الشياج مثلا قصة بيتشا مهد بقى زبيني قصة الذي أيضا لهم ما مسجن الله من صنع إليكم معروفا فكافئوه ملكام يوالا اللي هنسو ولتهم ملثلت فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى ظننتم أنكم قد كافأتموه ولتهم ملشيا اسكت الدرس دعاء القلت لين يو آداب من آداب الدين إخبار الدائن عند العسرة بصدق وعدم التحايل أو التخفي مملس إداهن بقزيو مستد سياكته من ناقرنو لا بدرو إني كو أتتشينو كانوا يافرسكم أتتشينو يا لزدي بلت على مهون تخفي مالك إيالك زدي متكم هل تعلكم يونا يقوم نبرة السن يتبكونه أو كوكونو الله يكبال يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله كسول دبك تكلاله رب العالمين يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور يمتدبك والنقر الله يكبها النية يعلم السر وأخفى يتدبك والنقر الله أواقنا الله يكبها سويه للتشود وتكلاله نعم سياقته منقر تكلاله نعم ومن شدة خطر الدين إذا سبال أيها الناس أدقينته أنه لا يسقط بالموت بتموت انكوا إداو أيودكم ودكو بل تعلق به ذمة العبد تكشى لا يالله تكفلات الله يوم القيامة دنيا لا ينكوا بات كفل وراشوشو كانوا كفلون له تكفلات الله حتى رسول عليه الصلاة والسلام عندك موتوال جنازة متوال إذا اللبت تبالا إذا اللبت أو السجد بتمانو صلوا على صاحبكم إن أنت سجدوا إني السجد مانو هي كبادنا عنده صحابة يا رسول الله إذا أولك في الله تعالوني إنسوا بتسجدوا بت وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم يا رسول دعاء يا رسول جنازة لي مكومك تلق نقرنو السوق إيه إلا صحابة لقوان دنيا وأزل أرسجدوا بت إني كفل الله رسول عليه الصلاة والسلام سجد سويو منقل لا أغنيت بسوستنياو كان عندنا أداون كفل قلت لمواجه قال أوني كفل قلت قال الآن بردت يسو جنازة أوني كذا كذا شالو رسول عليه الصلاة والسلام كابرست هي كباد كونه دين عند أداء اللم فقه في الدين دين ما قزم لابد منه دين مردات على اللبن زبلو دا كمرو يموتال هي كياما كان هي كبادنا سبحان الله رسول عليه الصلاة والسلام جنازة كمسجد كونه ودعاء لا تأخر يا رجل نعم وقد امتنع النبي صلى الله عليه وسلم في أول الأمر عن الصلاة على من عليه الدين حتى يقضى عنه تغليظا في أمره نقول يتأنى لما سوق وعن أبي أمامة الأنصاري الحارثي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يسون غنزب بل تويدا من اقتطع قرطو يوسد بدين ملكو بدا ملكو أمانة تطلبت يون خلال حق امرئ مسلمين يعني المسلم غنزب قرطو يوسد يسو بيمينه محل ملو فقد أوجب الله له النار الله إسات قديت أرجو بطل وحرم عليه الجنة جنة النمو هرم أرجو بطل فقال رجل وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله قال عليه الصلاة والسلام وإن كان قضيبا من أراك لمن مفاكا يونم تنشم لمن يونم قال الإمام النووي رحمه الله قوله فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة فيه جوابان إيه سوية مسلم نبرا مسلم نوكو سلا كافر بالله من نورا إذا إيزو يسوچن غنزب قرطمو كدو يموته مارنا إسات قديتا إقبال جهنم بسولا جنة إرم تدرقوال يتبالو قلت مال سالنا على الإمام النووي
أحدها عنده ملس أنه محمول إيه حديث مترجمه على المستحل بذلك فإن مات عليه كفر وخلد في النار يمسلم جنزب بالله ملو موسد بحرام يتشالال يمسلم جنزب مبلات يتشالال يا لكباب بلو عمنو كبلا كافرنا جهنم يكويان أيوتام لمن حرام نجر حلال أرجو سلام من مارن والثاني ولكن يودمو أن معناه ترجم يزي حديث ترجم فقد استحق النار جهنم مقباته أي كرم جن الزالة يزود ترى المرض أيضا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله شرك يسران سوى يمرم كسوبة تاجة لون نجر جن لفلقوا يمران لا لفلقوا سكتان ما جرش علي بأنبياء بملائكة بأولياء شفاء يوتال ما جرش هم كانوا تنبزيم كزيم بالوتا برحمة الرحمن يوتال بالله أن معناه فقد استحق النار ويجوز أن يعفو الله عنه أفهم الله للي يشلال وحرم دخول الجنة أولا مع السابقين جنة مجملة كم يقبوت أجابامنه نعم وتفيده وتقييده صلى الله عليه وسلم المسلم يا مسلم جنزب الرسول مكيداته لا يدل على إباحة حق الذمي حتى ولا الكافر يا كافر جنزب يذمي يمواحد جنزب يتشال المارد يدلم يلي لا سو هاي مرات يا سو جنزب يتشال المارد يدلم تبت يدا بالحب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ماله جنزب على كافر يملك كافر جنزب يا وجال يراسونه موصل الكلام مسلم بلو يقيدون جناله بل حقه محترم أيضا ولكن هذا الوعيد الشديد في حق المسلم يمسلم سيوني طلال مرضنا ثم إن في هذه العقوبة جنتها قبام جهنم مقباته أي كرم يتبالو لمن اقتطع حق المسلم ومات قبل التوبة توبة كما رقوا بمت كموتنا توبة ما كارقا فأما من تاب وندم كتسسته كندم كتوبة كارقا ورد حق على صاحبه ود حق كما لسلت وتحلل عنه أبو سور رمضان كما توفيت عفو يالو عفو يا سبالة وعزم ألا يعود ولتنيا يسوع حق البلم بلو نصيحة صادقة توبة الناس يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا كادرجة فقد سكت عنه الإثم والله أعلم على الإمام النووي رحمه الله إننا وفيه بيان غلظ تحريم حقوق المسلمين يا مسلم حق كباد النهنهم ياسر الدم وأنه لا فرق بين قليل في حق قليل الحق وكثيره لقوله وإن كان قضيبا من أراك تنش تلك سائلم كلهم يا مسلمون جنزب حرم الله إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا وفي بلدكم هذا ألا هل بلغت فالدين في الإسلام أمانة مسؤولية كبيرة دين مالت أمانة تلك على فينتنا يؤذن به عند الحاجة أنت ستتشجرنا ومتقبابت وتقيد بالصدق والوفاء قديت أنا مملات اللبه مملس اللبه نعم ويحرم فيه الظلم والمماطلة بدل ما كنس ما زغيت ما قيت وأكل أموال الناس بالباطل أجتاله إيش يا إيه قد يتمدر سو زوريان وأبزانيو إيش أبد داريوس من ما رجع لبس آداب المقرض إذا يستوى سو كفاي إذا سجوا مارنا ولا ميا بدر سو عندنا احتساب الأجر عند الله سيابدر أجر أغنيا الله بلو ما بدر لبه نية إنما الأعمال بالنية فالقرض الحسن من أعظم أبواب الصدق أبواب الصدقة لسووش بدر مستد تلك صدقة برنا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن ملكا بباب من أبواب السماء إن ملكا أن ملائكة بباب من أبواب السماء بسماء بر الله يقول من الآن من يقرض اليوم يجزى غدا زاري
ለተቸገረ ሰው ያበደረ ሰው ነገ ይመነዳል من يقرض اليوم يجزى غدا من يقرض الله قرضا حسنا الى الله جل وعلا نزو وملك بباب الاخر عند ملائكه لمن بليلا بر سماي برالات يقول اللهم اعط منفقا خلفا يا ربي صدقه يستسو متكستو وعجل ممسكا تلفا اتشكل بخيل ينفق سو يكلكل دمو ودمه تلف اتلف والله اندال ሁለተኛው አዳብ ደል ለሰጠው አካል حسن النيه ንያው ማሳመር አለበት ወተርክ ተመኑን እንደዚህ አድርጌልሃለሁ አበድሬሃለሁ ተቸግረህ እኮ እንደዚህ አድርጌልሃለሁ ብሎ አለመመጻደቅ فلا يؤذي المدين يقول بقول ولا فعل እንደዚህ አድርጌል ነበር እኔ እኮ እንደዚህ ነበር አንተ ደሃ ነበር እኔ ገንዘብ ሰጥቼ ነው የነገርከው ከዛ እንደዚህ ሆንከው እንደዚህ ላይ لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رياء الناس የሰጣችሁትን ውለታ እንዳታጠፉ መልካም ስራችሁን ሰደቃችሁን ሌላኛው ሶስተኛው አዳብ الانذار عند العسرة اذا የወሰደ ሰው መክፈል ሲያቅተው መጠበቅ ጊዜ መስጠት الله جل وعلا وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم ويعفو الله يتشاءلنا عفو مالت أبدره وسته عفو مالت قل وإن كان ذو عسرة يشق سوكو هنا تشقروكو هنا فنظرة قديتانو متبق على به إلى ميسرة اسكي قرى لدرس جزيم مسط على بينه باندي وقياما قوم سكاي انداتا سايو زاري تيكو هذا كويس تيكو እንደዛ ነው ቀን በቀን እየጨቀጨቀው ሌላ ነገር በነገራችን ላይ እሱም ካለው እንዳያቆይ ቶሎ መስጠት አለበት ለምን በደል ነው እሱ ሶብር ማድረግ ብዙ ጊዜ ያበደረ ሰው ያሸግራል ብዙ ጊዜ ክፉ ነገር ሊናገር ይችላል لأن لصاحب الحق مقالا መቻል አለበት ተበድረህም ስታበቃ እንደገና ሰው ቆጣ አድርጎ ሲናገር እንደገና መትገነፍል ከሆነ ሁለት ጥፋት ነው ليلኛው تحريم اشتراط الزياده او المنفعه ستابدروا ጥቅም አትፈልግ አጅሩ አላህ ዘንድ ነው መፈለግ ያለበት اذا ሰጠው አበድረው ስታበቃ አንተ ደግሞ እንደዚህ ልታረግልኝ እኔ 100 ሺህ አበድረሃለሁ አንተ ደግሞ ቤት አከራይልኝ ያለ መስፈርት ነው ሆነ ያለበት መንፈዓ ጥቅም ፈልገ መስፈርት አድርገ 100 ሺህ አበድረሃለሁ እንደዚህ ልታረግ كل قرض جر نفعا نفع مالت ገንዘብ ብቻ አይደለም ሙቃበላ ሳትፈልግ فهو ربا الجاهليه ሌላኛው التيسير والعفو ان امكن ማግራፍ ለሰውዬ ወይ ደግሞ ግማሹ 100 ሰጠው 50 መቀበል ወይ ደግሞ ከተቻለ አፉ ማለት وان تعفو أقرب للتقوى عفو بتلو التشال نقرنو لنا أنت الله زن تاقني الله دنيا لايكو ما عندكم ينفد وما عند الله باق إن أنت زن ديالو غنزبي تفعل الله زن ديالو غن كارينو كاري نجيك يا ماكن تاقني والله الله أموالتو أبستو له يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه عمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه خير كونه تاغني والله فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره تاله خيرا يره نعم إننا وعدم إذلال المدين أو تشهيره فحفظ الكرامة المسلم واجب أبدرها ولا إيهو بدرها بدري ولا إيكو إدع اللبت إيكو إدع اللبت يالك من قال لا يا وراه يسويشن كبرات تدفع يا بدر كونسو إيكو إدع اللبت إيه إدع اللبت يالك سويون ما استوى إلا بهم ستر من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة نقر كده برن قال ستهزش عندنا سو إيالله ويكم وصدو اللم آخر يلوطال سنت الناس نسو ايش من تارق الله يزان السن مامتك لله
ወይም የሚያስከፍል ዘመኑ ጋር ሊሆን ይችላል ሽማግሌው ጋር ሊሆን ይችላል መንግስት ጋር ሊሆን ይችላል ሄደ ሸክዋ እኮ ሐሜት እኮ ነው ሰውየው አይፈልግም ግን ራሱ ነው እንዲታማ ያደረገ እንደዛ ነው ሐሜት አይባልም ሐቅ ለመመለስ ስለሆነ ማለት ነው አሻሂድ ደይን ከባድ ነው አላህ ጀለ ወዐላ ከደይን ይጠብቀን አላህ በሰጠን ነገር ያብቃቀን ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وبالله